سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير في قناتي يوميات نوسة. Je suis de bonne humeur aujourd'hui malgré que je suis fatiguée, mais bon, on fait aller. اليوم جبت لكم une recette très facile à faire. Avant de ça, il faut suivre la vidéo jusqu'à la fin باش تعرفوا على الخطوات. تابعوا الفيديو للاخر. اللي في قناتي مشتركين جدد يديروا subscribe la chaîne. Partagez le maximum s'il vous plaît et mettez un j'aime si vous aimez la vidéo, plus un commentaire et dites-moi ce que vous pensez. كما قلت لكم، المشاركين جدد في قناتي ديروا تسجيل للقناة، تفعيل الجرس و like وتعليق في الفيديو وش حبيتوا نزيد ندير لكم. اليوم جبت لكم une génoise تاع la tarte. نفوت في المقادير، سهلة جدا، يعني مقادير جد سهلة وما كانش مستحيل. هذه جينواز المبتدئات. لهنا عندي 6 بيضات، انا حاولت نتقل فيديو باش تشوفوا. درت عبار تاع البيض نفس العبار تاع السكر، يعني les mesures كيما نقولوا les petits bols هذو. درت bol les œufs جاوني 6 عظمات، والسكر pareil نفس العبار ونفس العبار فرينه. نتيا حاولي تجربي avec une petite quantité، par exemple كاس يدير لك 2 œufs وكاس سكر وكاس فرينه و la vanille، c'est tout ce qu'on a besoin في la génoise تاعنا اللي نحبو نديرو بها la tarte الاعياد ميلاد. سهلة جدا، يعني ما تكلفش وماشي غالية. لهنا نبدا اول حاجة، كما قلت لكم 6 عظمات، كيلا عظام les œufs بيض وكيلا سكر وكيلا فرينه وحده vanille. نجيب un récipient. وش هو هاد la recette؟ لازم لها batteur ولا pétrin parce que خصها تتخلط مليح باش تجي كي الاسفنجه. شوفوا وكيما راكم تشوفوا في la vidéo، اني مانيش مدايره la levure، راهي تطلع وحدها. هو la base تاعها كي تخلطيها، طريقه الخلط تاع البيض باش تجي خفيفة، ولازم تذوبي السكر مع البيض. لهنا حطيت البيض تاعي يكون على شرط بدرجة حرارة الغرفة، يعني température ambiante، ni trop froid ni trop chaud. زدت لها la mesure تاع sucre cristallisé اللي هو يقولوا له المغاربة سكر سميده، parce que عندي ثاني des Marocains aussi sur ma chaîne، donc j'essaie d'expliquer كل واحد كيفاش يفهم اللغة. Voilà، واذا ما فهمتوش قولوا لي في التعليق وانا نشرح لكم. وماذا بيا تدعموني parce que vraiment franchement je fais des efforts. راني حاولت، يعني غبت مده صح كانوا les vacances et tout، mais كي رجعت بقوة. يعني كل يوم نحاول نحط لكم فيديو malgré مع الولاد والدار et tout، mais bon j'essaie de faire le maximum. كما راكم تشوفون لهنا حطيت 6 بيضات ونفس الكيله تاع البيض هي نفسها السكر cristallisé اللي هو سكر السميده، ونخلطو مليح مليح مليح. نبقى هكا نخلط واحد 15 دقيقة حتى هذاك السكر يتجانس مع البيض كما راكم تشوفوا، ويدخل مع البيض ويذوب. Surtout c'est très important باش يذوب لنا السكر. Voilà، كيما قلت لكم بال batteur هذه ça marche pas avec la main، à part si tu tiens vraiment la force à le faire، ça c'est autre chose. كما راكم تشوفوا حاولت je ralentis la vidéo غير باش تشوفوا كلش، parce qu'il y a des moments c'est vrai la vidéo اليوتيوب ما يبوبليها ليش كي تكون فايته 15 16 دقيقة، parce que انا صراحة قلت لكم je filme avec mon portable، c'est pas caméra professionnelle ولا، غير باش نوصل الفكرة. وهذه يعني نجيب لكم الافكار البسيطة والاقتصادية و surtout المبتدئات، parce que ça m'est arrivé انا ثاني كنت نهابع الاول، mais لا حبيتي الطبخ هو يحبك، سواء حلوة مالح ولا حلو، il faut faire des efforts. Voilà، قعدت نخلط فيه نخلط حتى تولي la couleur تاعو. شوفوا اي بدات elle devient claire. تولي la couleur تاع البيض والسكر شغل مايلة للبيج والابيض، ما تبقاش صفرا صفرا. نبقى نخلط، وشي هو كي نبدا نخلط نبدا بسرعة خفيفة، ومن بعد j'augmente la vitesse تاع ال batteur petit à petit، يعني نبدا بسرعة خفيفة ومن بعد نزيد تدريجيا السرعة تاع ال batteur بشوية. نبقى نخلط كما قلت لكم واحد 15 دقيقة هكذا. كاينين شي ناس يحبوا يديروا كيك تاع اعياد الميلاد في الدار، eh ben هذه c'est la base. كي ديري هذه، لا نجحتي في هذه، الباقي c'est facile. La déco وال montage تاع la tarte c'est très facile à faire. ودوك نحط لكم الرابط تاع la tarte اللي درتها في l'anniversaire تاع mon mari. C'était celle-là en fait, la génoise، parce que خليتها باتت والغدوه من داك درت لها ال montage. Mais comme j'avais la vidéo sur mon téléphone, je me suis dit pourquoi pas, je vais partager avec eux la génoise fait maison, très facile à faire واقتصاديه، يعني ما تكلفش خلاص. ثلاث مكونات فقط. نحاول نشرح لكم ادق التفاصيل. لهنا كي بدات elle s'éclaircit la couleur، زدت la vanille. هاي ليك، شوفوا la couleur كيفاش كانت وكيفاه ولات. ونبقى نزيد نخلط، يعني la génoise تحب التخلاط، خلطي فيها وما تحبسيش، خلطي ما تقول لك والو، l'essentiel le bon résultat après. قال لك هذاك، قالوا ما تخلطش فيا، بالك تخلط فيا. انا خلطت في la génoise بصح ما خلطتش فيا هي، خصني انا نخلط فيها. Mais bon, juste pour rigoler. انا نحاول نكون انا je suis comme ça en vérité, je suis très spontanée. ما عنديش انا par exemple ندير لكم recette وما صلحتش، نخليها ونقول لكم ها وعلى ما صلحتش، comme ça vous reprenez le défaut, voilà. ولا هنا j'ai tamisé la farine، هذيك الكيله تاع la farine نديرها شوي بشوي، ما نديرهاش على ضربه واحده. نجيب الصفايه هذه ولا عندك غربال، ميني غربال، ميني غربال صغير، تغربلي. لهنا الدور تاع ال batteur راح نحيناها. شوفوا كيفاش تحسيها بعد فيها فقاعات، جات كي l'éponge. ولا كان جاتك هكا اعرفي باللي راح تنجح لك. وتبقاي تخلطي بشوية et petit à petit tu refais l'opération, tu tamises la farine, 2 cuillères ou 3 cuillères par 3 cuillères. تخلطي، ما ديريهمش على ضربه واحدة parce que من بعد راح يبقاو les boules هذوك مقفولين وما يتحلوش. Donc il vaut mieux tu fais petit à petit، روحي معاها غير بشويه. Voilà، زدت كملت، هاي ليك واحد 3 cuillères. انا ندير عيني هي ميزاني، l'essentiel هذيك la mesure تاع la farine ديريها كامل بشويه. Voilà، وتبقاي تخلطي تخلطي. لهنا والله امنوني امنوني، يعني صراحة راني نفيلمي ونخلط، ما فهمتش كيفاش. لهنا حكمه قبل كي كنت je tamise حكمه ال portable، ما على باليش كيفاش ونفيلمي. Mais bon, quand on veut on peut. ماشي شرط يكون عندنا un truc professionnel, mais je fais aller avec jusqu'à حتى يفرج ربي. كيما راكم تشوفوا هاني خلط فيها، نطلع ونهبط، ماشي نخلطها كيما كنت نخلط البيض، لا لا، ديري هكذا بهذه الطريقه. ومن بعد جبت le moule تاعي، درت فيه papier sulfurisé, papier cuisson. Comme انا ما عنديش moule عريض parce que على بالي بلي راح تطلع. Et sachez très bien que j'ai pas mis la levure. ودرت لها هكذا، طلعت لها الاخر le papier cuisson باش تطلع. شوفوا كي خرجتها وهي سخونه، والله غير طلعت ما شاء الله. حطيتها في الفرن 180 درجه، وتخليها طيب بغرضها. تبقاي غير من داك تعسيها، تحطي ال cure-dent ولا موس، لا خرج مبلول تما مازالها، ولا كان خرج ناشف تما غير نحيها. هاي لهنا وهي سخونة لازم نحي لها ال papier. شوفوا والله العظيم راني نفيلمي بهذيك اليد ونحي بهذه، يعني جات ما شاء الله. جربوها، مستحيل ما تنجح لكمش، هذه ناجحة 100%. Voilà، هاني نحيتها. Mais هذه كي درتها هكا درتها la veille، والغدوه باش درت لها المونتاج. كي ديري la génoise تاعك ما ديري لهاش le jour même ال montage، خليها تبرد على غرضها، ومن بعد ديريها في papier film، حطيها في الفريغو، وغدوه من ذاك نحيها وقطعيها en deux ولا trois ولا ça dépend l'épaisseur تاعها وديريها. لهنا يتنحت لي شويه، اني قلت لكم انا je cache pas. ها هي كي، mais c'est pas grave، après avec la crème je vais modifier. شوفوا كيفاش جات، حطيت عليها يدي، والله éponge وبنينه تشهي. يعني ديري une petite quantité، au lieu de faire 6 œufs ديري 3، وكاس فرينه وكاس سكر وحده vanille، وردي لي الخبر. Voilà، وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، وان شاء الله نكون فدتكم، وما تنساوش partage، un petit like، commentaire، et à très bientôt، مع السلامه.